ايديه وبوسه. ايوه كده يا معلم، انت معاك يا سيدي. هي بس بس خلاص عم بعد ما انا سيبك بس. ازي يا يلا حي حي سوسو وهزه سوسو حي جنب حي سوسو هزه جنب انت كهربا زحمه جنب سوسو سوسو بتنام ازاي بالليل كده يا راوي يا راوي زعفة سوسو كمان وزغوطه جامده وبوسه مشبك وتدفع الواد ده كان بيعجز اسمه رافض يا راوي يا راوي يلا هتلاقي وبوسه. ايوه كده يا معلم، انت معاك يا سيدي. ايه بس خلاص عم بعد ما انا سيبك بس. ازي يلا حي حي سوسو وهزه سوسو حي جنب حي سوسو هزه جنب انت كهربا زحمه جنب سوسو سوسو بتنام ازاي بالليل كده يا راوي يا راوي زعفة سوسو كمان وزغوطه جامده وبوسه مشبك وتدفع الواد ده اللي كان بيعجز اسمه رافض يا راوي يا راوي يلا يلا بيت شنو صداع